कारी अब्दुल सलाम अजीजी साहब का हमसे वादा हुआ था, लेकिन वो 3-4 दिन पहले उम्रे पे गए चले। उन्होंने अपनी जगह अपने शागिर्द भेजे हैं, तो अब मैं उनके शागिर्द हाफिज़ लुकमान साहब को दावत देता हूँ कि वो आएँ और तलावत कलाम पाक पेश फरमाएँ। हाफिज़ लुकमान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. ما شاء الله، بارك الله. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. ما شاء الله، بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. ما شاء الله، اللهم زد فزد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. ما شاء الله، حياك الله حياك الله. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. بارك الله.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله. ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. حياك الله. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. وقل الحمد لله حياك الله حياك الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله ولدا. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح
اسم ربك الأعلى. حياك الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء بارك الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. بارك الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله. اللهم زد فزد. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ما شاء الله. إنه يعلم الجهر
الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما يخفى الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسن يا شيخ. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. الله. والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن يا شيخ. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. صدق الله العظيم. जज़ाकुमुल्लाह अहसन अल जज़ा फ़िद दुनिया वल आखिरह
बारकल्लाह तक़ब्बलल्लाहु तिलावतका व इबादतका।